اهلا بيكم في اكسل فور everyone. انا محمد ندى، والنهارده هتكلم معاكم على واحده من اهم الفانكشنز في اكسل، وهي الصراحه من اكتر الفانكشنز اللي انا بحبها، وهي VLOOKUP. VLOOKUP هي فانكشن بتخليني اقدر لو انا عندي two tables وعندي common field في ال two tables دول، فانا عن طريق ال common field بقدر اسحب data ما بين ال two tables. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا عندي table هنا في ال city وفي ال population، وجدول تاني في السيتي والكونتري. فانا السيتي هنا هو الكومن فيلد عندي في التو تيبلز، فانا عن طريقه بقدر ممكن احط البوبيوليشن في الجدول ده، وممكن احط الكونتري في الجدول ده. يعني ايه؟ يعني انا هدور على لندن هنا، هخليه يدور عليها هنا لحد ما يلاقيها ويقوم حاطط لي انجلند، ونفس الحكاية في كل السيتيز. فعشان كده هي اسمها VLOOKUP. في اختصار vertical، لان انا بخليه يدور vertically. اخت VLOOKUP اسمها HLOOKUP، فهي لو الجداول عندي بالعرض فبستخدم HLOOKUP. طيب تعالوا نشوف بتشتغل ازاي VLOOKUP. بروح للفورمولا بار بتاعي، بدوس يساوي VLOOKUP، واول حاجه بحطها اللوكاب فاليو. انا عايز ادور على ايه هنا؟ انا عايز ادور على لندن، عايزه يشوف لي لندن في الجدول اللي هناك، فبقوم مختار لندن هي اللوكاب فاليو بتاعتي. وبعدين التيبل اري هو الجدول بقى بتاعي اللي انا عايز ادور فيه، فبقوم مختار الجدول ده كله كده. وبعدين تالت ارجمنت هي الكولوم اندكس نمبر. يعني ايه؟ يعني انا الكومن فيلد بتاعي، يعني لندن هنا، لما اجي هنا عايزه يحط لي ايه؟ عايزه ياخد ايه من الجدول ده؟ ايه المعلومة اللي انا عايز اعرفها من الجدول ده؟ فانا عايز اعرف الكونتري. طب الكونتري دي فين في الجدول؟ هي تاني كولوم. يعني عايزه يجي يشوف الجدول ده كده، واول ما يلاقي لندن يقوم واخد تاني كولوم، ده هو رقم 2. فهنا انا بحط له الرقم الكولوم اللي فيه المعلومة بتاعتي او الفيلد اللي انا عايزه، فبقوم حاطط 2. وبعدين اخر argument range lookup. هو بيديني اختيارين هنا، true او false. true لو انا عايز approximate match، false لو انا عايز exact match. يعني ايه؟ يعني انا لو حطيت له true وجي يدور وما لقاش لندن، فهيجيب لي اكتر حاجة قريبة للندن في الحروف بتاعتها. false لا، انا عايزه يجيب لي لندن بالظبط، لو ما لقاش لندن يديني ايرور. فانا الصراحة بستخدم false، و99% من استخداماتي للفي لوك اب انا بستخدم false، لان انا ببقى دايما عايز الاكزاكت. لازم نبقى، لو انت هتستخدم الترو لازم تبقى عارف كويس اوي انت بتدور على ايه، لانه ممكن يبوظ لك الداتا بتاعتك، ما يجيبلكش الحاجات اللي انت عايزها بالظبط. فحطيت فولس ودوست اوكي، ففعلا هو دور على لندن ولقى ان جنبها انجلند، فقام حاطط لي انجلند. فتعالوا نراجع تاني على الفورمولا. هو اول حاجه اخترتها اللوك اب فاليو، يعني انا عايزه يدور على ايه. طب ويدور عليها بقى فين؟ فبقول له في الجدول ده، يدور عليها في الجدول ده. وبعدين بيقول لي طب لو لقيتها اعمل ايه؟ اخد انهي فيلد؟ فانا بقول له لو لقيتها خد تاني فيلد في الجدول، 1 2. طب بيقول لي لو لقيتها بس مش هي، يعني انت عايزها هي بالظبط ولا عايز حاجة شبهها؟ فبقول له لا، انا عايزها هي بالظبط، فاخترت فولس. بدوس اوكي وبعمل دراج، بلاقي ان في حاجات عندي ضربت. يعني نيجي عند الايرور ده، في حاجات هنا اداني ايرور، يعني معناها ان هو دور عليها وما لقاهاش. طب هل ده حقيقة فعلا؟ يعني برادفورد مش موجودة هنا؟ لا، برادفورد موجودة. طب ندبل كليك على الفورمولا نشوف، هو عمل دراج نزل لحد برادفورد، بس عمل دراج للتيبل اري برضو. طيب انا مش عايزه يعمل دراج للتيبل اري، انا عايزه يفضل سايب لي التيبل ده زي ما هو كده. بقوم جاي على التيبل اري هنا، اختاره وبدوس F4. ف F4 بيحط لي علامة دولار ساين قبل الكولوم ريفرنس وقبل الرو ريفرنس. الدولار ساين دي معناها ايه؟ معناها ان هو هيثبت لما اجي اعمل دراج واجي اختار اي سيل هنا، فهو ثبت لي الجدول ده خلاص. هو عمل دراج للسيل دي اللي هي A10 لان انا مش مثبتها، وفضل مثبت الجدول. طيب في طريقة تانية ان احنا نكتب بيها الفانكشن، وهي
يعني زي دي، بس يعني انا بحس ان هي اسهل شوية. ان انا بكتب VLOOKUP، بختار اللوك اب فاليو، وبدل ما اختار الجدول انا بختار الكولومز كلها كده، بختار I و J، يعني الجدول بتاعي بس عن طريق ان انا بختار الكولوم مش بختار الجدول بالظبط. ودي بتبقى اسهل ان انا عشان لو نسيت وعملت دراج وبعدين ما راجعتش اشوف اذا كان في ايرور ولا لا، فهتبقى الدنيا عندي باظت خالص. فانت لما تختار كده مهما عملت دراج مش هيبقى فيها مشكلة، وهنشوف دلوقتي ازاي. وبعدين الكولوم اندكس بتاعي ما اتغيرش، هو وبعدين الترو والفولس. وبدل ما تحط له ترو اور فولس دبل كليك عليها، انت اكسل بيفهم الترو والفولس زي 0 و 1، يعني 0 بالنسبه لاكسل يعني فولس، 1 يعني ترو. فانا بدل ما احط له فولس بحط 0 وبقفل البراكت. نيجي نعمل دراج، عمل لي دراج من اول مره من غير اي مشكله. طيب تعالى نجرب حاجه، مثلا تعالوا نشيل لندن من هنا. لما انا شلت لندن من اللوك اب تيبل بتاعي اداني هنا ايرور، لانه جه يدور على لندن ما لقاهاش. طب لو حطيت بدل الزيرو حطيت 1، قلت يعني اكني بقول له ترو، دور لي على اقرب حاجه، فايه جاب لي انجلند. فده معناه ان هو جه يدور على لندن ما لقاهاش، فحط لك اقرب حاجه ليها اللي هي غالبا ليفربول. فاحنا لو عايزين نعرف هو حط ايه هنا، انا ممكن بدل 2 هنا اقول له 1، يعني هقول له تعالى دور هنا على السيتي بتاعتي الكومن فيلد، ولو لقيته حط لي برضو السيتي، ما تحطليش الكونتري. لو انا قلت له 2 هيحط لي الكونتري، لو انا قلت له 1 هيحط لي السيتي. فلقاها ليفربول فعلا. فنرجع كل حاجة تاني زي ما كانت. انا يعني بنصح ان احنا ما نستخدمش الترو دي غير في اضيق الظروف، ونكون عارفين كويس قوي هو بيعمل ايه. اخر حاجه عايز اقولها لكم على الفي لوك اب، ان اللوك اب تيبل بتاعي مش لازم يبقى في نفس الشيت، هو ممكن يبقى في شيت تاني وممكن يبقى في فايل تاني خالص، وفي لوك اب برضه هيروح ويجيبه. والحاجه التانية ان لازم الكومن فيلد بتاعي يبقى على شمال الفيلد اللي انا عايز اجيبه، لازم يبقى على شماله. لو على يمينه مش هيلاقيه، لان احنا بندور كده، هو بيدور من هنا ويقوم شوف هو فين. فلازم الكومن فيلد بتاعي يبقى على الشمال الفيلد اللي انا عايز احطه. لو انت الداتا بتاعتك اللوك اب فاليو بتاعتك على اليمين، على يمين الفيلد اللي انت عايزه، بنستخدم فانكشن تانية اسمها index and match، بس دي ممكن هنشوفها في حلقة تانية ان شاء الله. دي كانت اخر حاجة، شكرا، نشوفكم المرة الجاية ان شاء الله. سلام.